فرق لهجات. فرق لهجات. صوص. شو صوص؟ صوص هذا الاصفر ابنه للدجاجه. فلوس. فلوس؟ شو فلوس؟ لا فلوس مصاري. مش فلوس. بالمصري. فلوس، فلوس، فلوس. فلوس؟ ايه. يلا ما لنا فيها. حصان. نقول لك ما نضحكش. شو؟ الضحك نتقابضوا. ها؟ شو بدنا نتقابضوا؟ احكيها. عود. عود؟ لك عود هاد دقوا عليه مثل كمان. عود؟ ايه. طب مين اخترع هاي؟ مين سماه عود؟ يلا ما لنا فيها. طيب، صرصور. الصرصور هذا لك يا اخي صغير. ايه الصرصور تبع مجاري. كفار. كفار؟ كفار؟ احا هاي بدي 10 سنين احفظها. يعني تخيلي انت ماشية في هالبيت ولا في الشارع ولا وطلع لك كفار. وقعدتي تعيطي كفار كفار اوه كفار، وانا رقدت على شو عم دوق؟ نعم كفار، شو كفار؟ شو كفار؟ يي ايه ايه ايش في؟ طلع التليفون، إيه كفار. صرصور، بقعد بدور على الصرصور. على بالك بلي حتى en français cafard؟ قولي والله. واو. صح، يعطيك العافية. صح.